ده العدس بتاع مطروح، ودي الكمونيه اللي هي عدس بقلايه. عدس بقلايه بقى. أيوة. دي كده ده العدس بقلايه. أيوة. دي الكبده بتاعت الضاني. أيوة. ولا تشكيله. مظبوط هي. ايوه كبده الضاني. وده زيت القلايه. زيت القلايه. تمام. وده بتاع الكمونيه. الكمونيه دي عباره عن مجموعه كده من اللحوم بتاعت الضاني، والسلطات ببابا غنوق وبكل حاجاته. وده الفطار الله عليك يا عم. صباحكم سعيد. الفطار العربي هنا والبدوي هنا في مطروح، ومن افضل المحلات والقريبه الى قلبي هنا في مطروح مطعم الاحرار. المطعم ده ليه تاريخ هنا في مطروح. يكون بقى معايا عم صافي، وهنبدا ندخل جوه ونفطر فطار بدوي حلو. تعالوا بقى اعرفكم فطار مطروح شكله. يلا بينا. هنا هسيب لكم اللوكيشن بتاعه وكل البيانات بتاعته، والاعداد بتاعته بتكون ادي منظر القعدات بتكون قعدات للعائلات، وليها ستاير عشان برضو المصيفين بتوعنا لما يجي مع مراته وعياله يلاقي حته يقعد فيها. صح كده؟ صح. حلاوه. احنا بقى بنحب نقعد هنا على طول. السلام عليكم. ده العدس بتاع مطروح، ودي الكمونيه اللي هي عدس بقلايه. عدس بقلايه بقى. أيوة. دي كده ده العدس بقلايه. أيوة. دي الكبده بتاعت الضاني. أيوة. ولا تشكيله. مظبوط هي. ايوه كبده الضاني. وده زيت القلايه. زيت القلايه. تمام. وده بتاع الكمونيه. الكمونيه دي عباره عن مجموعه كده من اللحوم بتاعت الضاني، والسلطات ببابا غنوق وبكل حاجاته. وده الفطار الله عليك. شوفوا العدس بتاع مطروح مش زي العدس عندنا. يعني العدس في القاهره شوربه، وعندنا في البيت شوربه. هنا لا، هنا اولا قوامه ممشوق، يعني تحس كده ان هو متغذي شويتين اهو. بص بقى كده العدس اهو متغذي اهو. غزي بالليه. ايوه متغذي. الجمله دي بتاعته هو مش عايز يقولها. شوف اهو عدس اهو. عندنا بيبقى شوربه، بيبقى خفيف خالص، لكن هنا لا بتغذي بالليه. متغذي بالليه. عدس متغذي. والدنيا رايقه. بصل. انت كده دخلت على الصعايده كده، انت بقيت واحد مننا. من غير بصل مش هينفع. انا من عشاق البصل. انا ملاحظ ان العادات والتقاليد في مطروح قريبه الى الصعيد. واحد. يعني تديها كام في المية؟ اديها انا 90%. انا كنت هديها 99.9 من 10. لا العشرة على صافي. ان كان كده ماشي. من زمان. تسبيكة بتاعت الكمونية. تسبيكة الكمونيه. اها. شوف بقى ونشوف اللحمة هنا كلها في الحتة دي. بس كده مش هطول عليكم اكتر من كده عشان واحد ياكل براحته، وندعكم ونرجع لكم في فقرة الشاي الزرد بقى، لان يعني الاكل ده كوم، والشاي الزرد بتاع مطروح ده كوم تاني خالص. الشاي كان عم صافي بيصب الشاي كويس. لا هنشوف في شيف معانا قاعد متخفى اهو. هنشوف بقى حلاوه. الشيء بروح لا رجل خضراء لازم. شوف الشاي لازم يطلع له رغاوي. لازم يتعذب وهو بالصبر. ادي الشاي الزرد منه نوعين، احمر واخضر. لو كان فيه الوان تانية كانوا عملوا والله. بيبقى شاي ورق جاي من الشجره يتغلي، يسيبوه بقى يغلي، بيسموه زردة تقريبا. اعتقد ان هو بيسيبوه يغلي لحد ما يبان له اصحابه، واصحابه بيبانوا لما بييجوا يشربوه اللي هم احنا بقى. يعني يبان له اصحاب، يجي صاحبه يطلبه يشربه كده، انت رحمته من الغليان. هذا الخضره. استنى عم صاحبي. يبقى احمر واخضر. شفت الكلام؟ شفت؟ اديله بقى عم صاحبي. فطارنا خلص، وهسيب لكم كل فيديوهاتنا اللي صورناها هنا قبل كده في مطعم الاحرار. شكرا جدا معاكم وانتي مطروحي. مع السلامه.